السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة سارة شانيل. اليوم ان شاء الله غادي يكون فيديو مختلف على الفيديوهات اللي كندير في القناة. اليوم غادي نمشيو للعروبيه، وقلت حتى نتوما تخرجوا معايا هاد الخريجه ونوريكم كيفاش دازت الاجواء تماك، وكان الجو زوين نيت. بقاو معايا تشوفوا الفيديو، تشوفوا اي حاجة غادي نديروها غادي نوريها لكم في الفيديو. كنتمنى يعجبكم. الزراعة وهذاك انا ما عنديش، باقي ما حرثت ما درت حتى لعبه، وانا على البهيمة هذه 6000 ريال في النهار هذه اللي ياكلوا. حال والله المشكل. ما يلحق. البنات هنايا قربنا ال rond-point ديال بوجنيبه، ولكن ما غاديش ندخلوا لبوجنيبه، مازال الطريق شوية قدام. بقاو معايا حتى غادي تشوفوا البلاصة اللي غادية ليها. هنا البنات بانت لي واحد الفيلا زوينة في الطريق مصايبها مولاها وعجبتني، وحتى هي قلت نصورها باش تشوفوها. ها هي هنا البنات غادي قربنا للعروبيه كما كتشوفوا معنا. هو غادي يدور مول الطاكسي على البلاصة اللي غادي ندخلوا ليها. هنايا راه طريق الكفاف هي العروبية ديالنا، غادي يدور الطاكسي من هنايا. وبقاو معايا باش تشوفوا كيفاش غادي نوصلوا العروبية والاجواء تما كيفاش غادا تكون. وهنايا قربنا نوصلوا la gare كيف ما كنقولوا ليه، ال village ديال العروبية. هنايا la gare، هذه واحد السكة قديمة هنايا دايزه من هاد البلاصة، كنقطعوها عاد كندخلوا للعروبيه ديالنا. كتبقى على يدنا اما غادي يبان هذيك البلاصة ديال الطاكسيات، كنخليو حنا على هذيك البلاصة ديال الطاكسيات، من تما كتمشي لبني خلف وكنكملوا الدورة على هذه صافي، وكنشدو هذيك الطريق نيشان هي اللي كتوصلنا للدوار عندنا حنايا. هنايا كاين، هنا كان كيعمر هنايا كيعمر السوق ديال الاربعة ديال الكفاف، وكاينين القهاوي. هذه القشله ديال العسكر هنايا كيقولوا لها القشله ديال العسكر صافي. ومن هنايا كنشدو ثاني هاد الطريق نيشان قبل ما كنوصلوا. كاينين شي قنطرات كانوا صايبوهم وسط الدوار، ولكن حنا ما كنوصلوش حتى هذوك القنطرات. كاين اللي كيدور قبل، كاين اللي كيوصل حتى ليهم وعاد كيدور. هنايا البنات موسم الحرث كما كتشوفوا معايا، واخا هنا العرا العشية وكاين واحد شوية البرد بزاف. المهم راه الجو زوين، واخا هكاك الجو زوين بزاف. انا شحال هادي ما جيت، وخرجنا في هاد نوريكم الفيديو غدا ان شاء الله في الصباح ونوريكم التتمة ديالو. هنايا راه الحرث حارتين البلادات، كاين اللي كاين البنات. شوفوا كي صباح الجو اليوم عندنا في العروبية. نجي نوريكم هنايا خالي باني هنايا واحد الدار، نوريكم كيفاش داير ليها. البنات واخا الظلام راه حيت ما كاينش الضو، شوفوا صافي. صافي البنات هي هذه، ومن هنا كتخرجي وكاينين الدروج للسطح الفوق، نوريكم. انا فضلت ندير الفيديو بلا ما ندير ليه المونتاج، حيت عجبني بحال هكايا. كنتمنى حتى نتوما يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم ويعجب اي واحد غادي يدوز يشوف هاد الفيديو يعجبه. حيت يلاه كيبني فيها باقي ما كملهاش. بنات هنايا البير كما كتشوفوا معايا، ماشي. وهنايا الجرده دايرين فيها الزيتون، كاينه الرمان، كاينه الخضرة حتى هي. البنات هنايا سارحين هاد الحواله هنا. هنا واحد جرده اخرى غنوريها لكم. هنايا كاين الرمان، كاين هنايا هادشي ليمون، هذاك الشيء زوين هنا في العروبية كما كتشوفوا. الليمون ثاني ها هو هنا، الداليه ديال العنب، كاينين شي شجرات ما عرفتش ديالاش، المهم شوفوا صافي. هذاك الشيء زوين هنايا. الرمان شو تبارك الله زوين بزاف. الخرجف. ومشات البنات حتى لهيها. كاينه ثاني لهيها جرده هنايا، ما عرفتش هذا ديالاش دايرينو هنا. غير ديال حاطين فيه غير شي حاجات قدام. وهنايا الدورة الاخرى ديالها دايرين هاد الشجر الكبير، دايرينو ساد على الجرده من الجناب. هانتوما ساد على الجرده كاملة. ومن لها دايرين الزيتون، الجهة الاخرى دايرين فيها الزيتون. وهنايا كما كتشوفوا دايرين هنا الكوري كما كتعرفوا ديال دخلت غير راسي، ما عرفتش، ما قدرتش ندخل هنا، ما عرفتش اشنو كاين. كانوا هنايا دايرين الحواله للعيد الكبير، صافي دابا من اللي ساهله حيدوهم. وهنايا هنا اشنو كاين؟ هذا دايرينو الدجاج كما كتشوفي، تشوفوا هنا ديال الدجاج. ها هي ديال الدجاج هذا. وهنايا ديال هاد العجيلات الصغار. وهذا هي البلاصة ديال هادشي كما كتشوفوا معايا. نوريكم احسن حاجة كتعجبني في العربية، وهو هاد الفران ديال النور ديال الخبز. هذا هو احسن حاجة كتعجبني هنايا في العربية، هو هذا. راه ما دايرين فيه والو حيت البارح كانوا هما مطيبين. ها كيفاش داير من الداخل. زوين، هذا هو اللي كيعجبني. وغنمشي نوريكم واحد جرده اخرى. هنا البنات هذه الجرده اخرى فيها هذا الشيء. الخرشف، كاين الشيبة، مطيشه، القزبر. البنات اليوم انا غادي نوريكم مرت خالي كيفاش كتشعل النور. ها هي غادي توريكم كيفاش. ايوا يحمى الحطب يسخن مزيان. كتجيب هذا شنو سميتو جن؟ هذا خيطور ديال البقر. ها هو. ولا لا عليك ملي يسخن نرميه فيه النور، نشعلو، ندير الطاوه ويجي بحال الفران ديال الدار ديال على برا. ايوا فران بقاو ديال معايا، العود. بقاو معايا تتشوفوا كيفاش غادي تشعلوا. البنات ها هو من هنايا من بعد غادي ملي سخن هذاك الفايتور اللي قالت لكم قبيلة، هنايا غادي تبدا تصايب فيه باش نشعلو. تشعلوا. صرت الشراوط ونكسو. نبقاو ملي معايا غادي تشوفوا نحيد كاع الرماد. المراحل. عندك يجيك الرماد. لا. ها غندير نعمر طنجة سطوله بالغبار، ندير قشلاع ونشعل. هنا البنات راه قالت لكم جوج سطوله بالعبار باش كتشعل هذاك النور. الفران. اي النور ايه. كيف كترمي. ها هو البنات كما كتشوفوا معايا، وهي راه مشات غادي تزيد السطل اخر عاد باش من بعد غادي تشعلو. انا عمرت دابا وغادي نجيب الميكا ونجيب الخشلاع باش نعمرو ونشعلو. احنا البنات غنمشيو نجيبوه ونوريكم. ها هو البنات من هنايا بلاصة خشلاع، وهذيك البلاصة اللي دايرين فيها الشيء الاخر. من هنايا غتعمر تاني السطل بالخشلاع وبالميكا كما قالت لكم. ها هو. بنات ها هو زادت هنايا هذاك الشيء ديال الميكا والخشلاع. صافي، ودابا كتشعل. ها نتوما كما كتشوفوا صافي، وغادي يبقى بحال هكايا حتى كيشعل كامل وغادي نوريكم. البنات ها هو كما كتشوفوا معايا احسن حاجة عندي في العربية هو هذا الفران زوين. ها هو كما كتشوفوا معايا دابا راه كيشعل، الشكل ديالو زوين وكلشي كلشي فيه زوين. ما عرفتش، المهم انا عزيز عليا هذا الفران والخبز ديالو كيجي رائع بزاف. ها هو البنات، ومن بعد غادي نسدوه. ها هي السداده ديالو، هي هذه اللي كنت وريتكم من قبل. ها هي صافي، وغادي نديرو فيه، غادي نوريكم كيفاش غادي دير فيه. الطاوه راه حيداتها باش تغسلها، وعاد باش غادي ترمي فيه الخبز. هنا البنات هذاك الشيء اللي جبنا من العروبية كلشي طبيعي وزوين. الخبز ما صورتش لكم الكماله ديالو ملي كنا كنطيبو، كان تليفون عمر ليا صافي وما بقاش حتى رجعت للدار عاد صايبته. وهنايا الشيبة، النعناع، القزبر، الزيتون، اللبن، الحليب، الزبدة البلدية، البيض البلدي، الرمان، الليمون، كلشي طبيعي وزوين. هو هذا الشيء اللي جبنا من العروبية.